توجهت من بغداد للعمارة حتى أجرب فروج الضاحية اللبناني. يشتغلون الفروج على أصوله وبصلصة كلش طيبة. من جنوب لبنان. فروج الضاحية صار موجود بالعمارة. فروج لبناني من الضاحية. أصلي 100%. اصلي. وأهم شيء دجاج عراقي. دجاج عراقي. الريان. الريان، الكبير بده كبير، فروج 1500. وأهم شيء عندهم الأفخاذ. هيدي لها خلطة خاصة بالبهارات اللبنانية. الأفخاذ تتجهز بكميات كلش كبيرة، وطريقة عرضها كانت ممتازة، والطعم مالتها إبداع كان، والصلصة إلها دور كان كلش كبير يم فروج الضاحي. وهنا جهزت طاولتنا وجربنا كل المنيو عندهم، والدجاج ترف والدجاج عراقي يستخدموه، وعندهم ريزو المدخن وريزو ال spicy. الطعم كان صدق تحفة، وأهم شيء تغمس السندويشة بالصلصة حتى تعيش التجربة المثالية. ولا تنسى تطلب ال strips وياها الأفخاذ بطريقة عرض جدا مميزة، والطعم كان صدق دمار. المكان نظيف ومرتب، عنوانهم بالعمارة بشارع نعمة الريفي، زوروه ما راح تندمون.